السلام عليكم العروسة تاعنا، مرحبا بكم عند المحل تاعكم. اليوم جبنا لكم تصديره تاع العروس. بمناسبة راح نبدل الاسم تاع الحانوت تاعنا، يولي جنة العروس. نعت لكم حوايج واش عندنا في الحانوت باش تجي الحانوت تاعنا تقلشي عمرك العروسة. كاينه قدوره تاع الحنة تاع القطيفه، عندنا فيهم بزاف les prix. هذه دارت 4200، هادو حطيناهم des échantillons برك، وكان les prix قل، كاين 2.5، كاين 3.5 اللي تجيب لا دخان. كاين ملح فشاوي دارت 15.5، كاين حاجة moins chère، كاين تاع 1250، كاين قندوره تاع قطعه هذه دارت exemple هذه 3900، كاين حاجة moins chère 2.5، 3200، كاين حتى القندوره تاع perlage. كاين الوهراني هذا بالقماش كراسيلا دار 3900، كيف كيف كاين حاجة moins chère، كاين 2600، كاين 2700، كاين 3200. كاين كراكو، هاي عروسه تحوس على كراكو حاجة chargée، هذا دار 17.5. هذا الموديل حصري تاع بوتي تاع جنة العروس، وعندنا فيهم les prix بزاف. الكراكو كاين 780، كاين 1500، كاين 2600. كاين قفطان هذا تاع الترك، هذا دار 2700، وعندنا فيه les tailles وعندنا فيه les modèles. وكاين قبيلي، لازم القبيلي دارت 1180، وفيه les modèles بزاف وفيه les couleurs. وكاين سوري تاع الترك، كاين تقريبا واحد 30 موديل، هذه دارت هذه 1480. مرحبا بكم، العقبة الفيديو خلاف، سلام.